طيب when you need to instillate the medication into the ear, we need to put the patient in the proper position, or we need to put the patient in the best position to implement the procedure by proper technique. طيب when we need to instillate the drug in the ear, we need to do something. That means before instillating the air drops, have the client lay on his or her side, then straighten the air canal to help the medication reach to the ear drum. For adult gentle, pull the auricle up and back. Auricle up and back. For young child and infant, gently pull down the auricle and back. يعني شنو الكلام ده؟ لو نحن دايرين نقطر لمريض، الصورة اللي قدامك شايفينها يا اخواننا، في صورة بتاع adult وفي صورة بتاع child. الصورة اللي لاحظنا بتاعت نبتدي بالتحت، لأنه نحن هنتكلم أول حاجة عن الأدلت. لما دايرين نحن يا إخواننا دايرين نقطر في أذان الزول الكبير، أول حاجة نرقده بالجنبة، نرقده على جنبته، على جنبه في اتجاه الأذان اللي نحن دايرين ناخد فيه الدواء، وبالتالي بنجر الأريكل أب بنجر الأذان إلى الأعلى، أب الأريكل. واي؟ لأنه لما نجره يا بيكون الفتحة بتكون ظاهرة لنا، بنسحب الأريكل هي المقصود بها شنو؟ هي الجزء القضروفي الموجود في الأذان، الجزء القضروفي الموجود. كل الجزء الموجود، كل الأذان اللي شفناه الصيوان بتاعنا ده هو قضروفي، لكن نحن دعينا الجزء العلوي الأريكل أب نسحبه للأعلى، وبالتالي بعد ذاك بندخل الدواء للمريض. لو جينا دايرين نحن في التشايلد لا، العكس، نحن بنعمل شنو؟ بنعمل بول داون يعني عكس الهناي، بول داون اند باك، بول داون اند باك. يعني شوف حركتين، بنسحبه للأسفل ومن ثم للخلف، للأسفل ومن ثم للخلف. ليش نو؟ للأريكل اللي هو الجسم القضروفي الموجود اللي هي في منطقة الصوان بتاع الشخص. دي طريقة يا اخوانا بتخلي الدواء يصل بطريقة سليمة الى داخل شنو؟ منطقة او القناة الخارجية بتاعت شنو؟ الأذن. وده عشان يكون التأثير هي مناسب والتأثير جيد بالنسبة للدواء. ولا بد انه اي ممرض او ممرضة دار تدي مريض دواء في الأذان لازم تتبع هذه النصائح او هذه الارشادات او هذه الطريقة او التكنيك في عملية الانستليشن او شنو؟ الاير دروب. اذا في اي سؤال ممكن تسأل ان شاء الله. نحن قبل اتكلمنا عن الانستليشن of the medication of the الاير دروب. هسه دايرين نتكلم عن الادمنستريشن ophthalmic medication or ophthalmic instillation او ophthalmic drops. معناته شنو؟ هو عملية إعطاء الدواء في العين عن طريق التخطير، إعطاء دواء عن طريق التخطير في العين. تعريفه شنو هو؟ الميديكيشن are instillated in mucous membrane of eye
for parasympathetic شنو effect هو عبارة عن تخطير الأدوية في الأغشية المخاطية الموجودة في العين لأهداف علاجية مختلفة التأثير. For this reason we use شنو ophthalmic يا اخوانا، معناته مقصود به العين، حاجة ophthalmic drops أو بنسميه eyes drops أو eye drops، كلها هي عبارة عن ophthalmic drops. What the purpose for drops drug into the eye? There are many reasons for this action. Number one, to treat infection, to relieve inflammation, to treat the disorders such as glaucoma, to diagnose such as foreign body and corneal abrasions. All of this يعني purpose or indication for use the installation or instillate or drop to eye أو to eyes. اللي قلنا شنو لإزالة الالتهابات، لإزالة التلوثات الموجودة، لمعالجة بعض الخلل اللي بيجي في العين زي الجلوكوما اللي هو بنسميه الموية الزرقاء، الماء الأزرق اللي بنستعمل له تخطير أدوية، وفي تقريبا بيستخدموها مدى الحياة يعني. الحاجة الثانية تدايجنوز لتشخيص الأجسام الغريبة والكورينيال أبريجن اللي هي قرنية، يعني الحكة الموجودة في القرنية أو الحساسية الموجودة في القرنية مثلا، نحن ممكن نستخدم له الآي دروبس. يبقى الادمنستريشن اوف سالميك ميديكيشن هو نفس اللي هو انستليشن دراج، لكن ده الانستليشن وين؟ في الاي او في العين ما في الاذن. هم كل واحد ممكن يحصل له تخطير زي ما احنا شفنا في بداية الانستليشن او التوبيكال دراجز بالنسبة لنا، وهو جزء من التوبيكال دراجز بالنسبة لهذه المحاضرة. طيب السلايد اللي قدامنا ده يا شباب بيورينا يعني كيفية علاج أو الانستليشن اوف اي من ناحية بتاعت براكتيكال، يورينا من ناحية عملية كيفية. لو لاحظتوا في الصورة اليمين والشمال الاثنين بنعاين انه التخطير بيكون كيف. شوف الأصبع تحت هنا جاري الجفن للأسفل، بعدين بنقطر القطرة في الجفن هنا، بعد ذاك بنقول للمريض اقفل العين، يقفل عينه بعد ما نقطر بهذه الصورة. شوف دي تقطير، والصورة البينة الثانية دي نفس دي لكن اويمنت مرهم، واحدة مرهم واحدة تقطير. الاثنين الطريقة بتاعتهم واحدة، اللي هي بنسحب الجفن التحت إلى الأسفل، بنعملها زي حفرة كده، بعدين بنخد المرهم أو بنقطر في العين. دايما نبتدي من وين؟ من الحتة الداخلية وليس من الحتة الخارجية بالنسبة. وبعد ذلك بنطلب من المريض إنه يقفل عينه ويحرك عينه في كل الاتجاهات، فوق شمال يمين، وهي مقفولة. ليه وهي مقفولة؟ عشان نحن نقدر يا شباب يقدر الدواء يكون يتوزع في كل عين المريض. لما يكون خدتنا الدواء وغطرناه وقفل عينه وحرك عينه من جوا وعين مقفولة، هي الدواء بيكون وصل لكل الأجزاء في العين من الداخل. طيب لو لاحظنا فوق يا اخوانا في ابريفيشن، في اختصارات يا اخوانا. الاختصارات دي مهمة في شنو؟ لو كان مكتوب لك في الفايل
RT يعني right side، وإذا كان مكتوب لك LT معناته left side، ولو كان مكتوب لك pose معناته العينين الاثنين. لو لاحظنا الرايت سايد اللي هي بنلقى او دي، لو كان كاتب لك في الملف gives a drug in او دي، او نقطة دي نقطة، معناته تقطر الدواء في العين اليمنى بس. لو كان كاتب لك او اس معناته تقطر الدواء في العين الشمال. لو كان كاتب لك او يو معناته تقطر الدواء ده في العينين الاثنين. مفهوم يا شباب؟ كان مكتوب او دي معناته تقطره في العين اليمين. لو قال لك او اس معناته في العين الشمال فقط. لو كان مكتوب لك او يو معناته التخطير في العينين الاثنين. فدي مهمة يا شباب، بالذات هذه المصطلحات الموجودة او الاختصارات، لان دي احيانا بيكتبوا لك في الملف ناس العيون. كان انت لو قال لك يا give the installation or draw for eye in the OD، لو انت ما عارف OD مقصود بها ما هتقدر تنفذ المعلومة اللي نحن بنتكلم عنها.